أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الحكم العدل المتين، ربنا ورب آبائنا الأولين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، أبدا بيده الخير وإليه المصير، وهو على كل شيء قدير، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله شكرا لنعمته،
لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته، وسبحان الله تنزيها لعظمته. أسألك اللهم بحق اسمك المكتوب على جناح جبريل عليك يا ربي، وبحق اسمك المكتوب على جناح ميكائيل عليك يا ربي، وبحق اسمك المكتوب على جبهة إسرافيل عليك يا ربي، وبحق اسمك المكتوب على كف عزرائيل عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي سميت به منكرا ونكيرا عليك يا ربي، وبحق اسمك وأسرار عبادك عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي تم به الإسلام عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي تلقاه آدم لما هبت من الجنة فناداك فلبيت دعاه عليك يا ربي، وبحق اسمك ناداك به شيت عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي قويت به حملة العرش عليك يا ربي، وبحق اسمك المكتوب في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان عليك يا ربي، وبحق اسمك إلى منتهى رحمتك على عبادك عليك يا ربي، وبحق تمام كلامك عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به إبراهيم فجعلت النار عليه باردا وسلاما عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به إسماعيل فنجيته من الذبح عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به إسحاق فقضيت حاجته عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به هود عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به يعقوب فرددت عليه بصره وبلده يوسف عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك داود فجعلته خليفة في الأرض وألنت له الحديد في يده عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به سليمان فأعطيته الملك في الأرض عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به سليمان فأعطيته الملك في الأرض عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به أيوب فنجيته من الغم الذي كان فيه عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك عيسى بن مريم فأحييته له الموتى عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به موسى لما خاطبك على الدور عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به آسية امرأة فرعون فرزقتها الجنة عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به بنو إسرائيل لما جاوزوا البحر عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به محمد صلى الله عليه وسلم يوم الغار فنجيته عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به الحضر لما مشى على الماء عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به محمد صلى الله عليه وسلم يوم الغار فنجيته عليك يا ربي، إنك أنت الكريم الكبير، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.